اقسم لك بالله اللي انا جاي اتكلم معاك فيه النهارده ده ادى الى اغلاق اكبر قناتين في يوم من الايام على اليوتيوب. قناه الاستاذ محمد طاهر صاحب قناه فيلم في الخمسينه، قناه الملخصات الافلام الاشهر في الشرق الاوسط، وقناه الاستاذ محمد ممدوح صاحب قناه سمري وهي قناه الاخبار الاشهر في مصر. وطبعا القنوات اللي انا بقول لك عليها دي، القنوات دي الحمد لله بفضل ربنا وفضل الناس اللي وقفت معاهم قدروا ان هم يرجعوا القنوات دي بسلام. ولكن خليني النهارده ان انا اتكلم معاك عن بعض الاخطاء عشان تقدر ان انت كمنشئ محتوى مبتدئ تقدر ان انت تتجنبها في يوم من الايام وما تقعش في نفس الاخطاء دي، عشان قناتك في يوم من الايام ما تتعرضش للاغلاق بشكل نهائي من على منصه اليوتيوب، وتبقى انت عارف وفاهم كل حاجه بتدور وكل حاجه ماشيه ازاي. قناه الاستاذ محمد طاهر كان عنده قناه صغيره في يوم من الايام، القناه دي تم اغلاقها بسبب انتهاكات وانذارات حقوق الطبع والنشر، والقناه دي كانت مرتبطه بحساب جوجل ادسنس. فلما جاء عمل قناه فيلم في الخمسينه وجاء عمل قناه اقرا الحادثه، ربط الاثنين مع بعض بحساب جوجل ادسنس واحد، ونفس حساب الادسنس اللي هو ربط بيه القنوات دي كان رابط بيه القناه القديمه اللي هي اصلا اتقفلت من زمان. وطبعا مع مراجعه اليوتيوب ويشوف حساب الادسنس لقى ان حساب الادسنس ده اصلا تم اغلاق قناه كانت مرتبطه بيه قبل كده، فاضطر ان هو يقفل جميع القنوات اللي مرتبطه بنفس حساب جوجل ادسنس. لان خليني اقول لك على حاجه، انت وانا واي واحد منشئ محتوى قناته بتتراجع بشكل مستمر، حسابه على جوجل ادسنس بيتم مراجعته بشكل مستمر، فادى الى ان حساب جوجل ادسنس بتاع الاستاذ محمد طاهر اللي ربطه بالقناتين اللي هو اصلا كان ربطه بقناه قبل كده تم اغلاقها، وادسنس بيراجع لقى ان في اصلا قناه قبل كده والقناه دي كانت مقفوله مرتبطه بحساب جوجل ادسنس ده، فراح قافل كل القنوات اللي هي مرتبطه بنفس حساب جوجل ادسنس. وهنا عشان تقدر انك تحل المشكله لازم انك تتواصل مع الشركه اللي عاطيه انذارات بحقوق الطبع والنشر في القناه الصغيره عشان تقدر انك تحل مشكله القناتين الكبار. لان هو لما جاء يتواصل مع اليوتيوب هنا طبعا زي ما انت عارف ما عندوش يما ارحميني زي ما احنا بنقول بالبلدي كده، قال له لازم تحل مشكله القناه الصغيره عشان نبدا ان احنا نرجع لك القناتين الكبار. وتم حل المشكله وبعد كده تم رجوع القنوات الكبيره. دي الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه ان الاستاذ محمد ممدوح صاحب قناه سمري لما جه طلع برضه عمل الفيديو بعد ما رجع قناته، كان عنده برضه قناه، القناه دي قناه صغيره رابطها بنفس حساب جوجل ادسنس اللي مربوط بقناه سمري اللي هي القناه الكبيره. جت قناه اخباريه ايا كانت ايه هي لا داعي لذكر اسمها، استهدفت القناه الصغيره، اعطتها انذار في الثاني في الثالث في الرابع، ادى الى اغلاق القناه الصغيره مما ادى الى اغلاق قناه سمري معاها، لان الاثنين مرتبطين بحساب جوجل ادسنس واحد. وخليني هنا اقول لك على حاجه، ان لو عندك قناتين مرتبطين بحساب جوجل ادسنس واحد واي قناه منهم اتاذت هتؤدي الى اغلاق القناه الكبيره، وهتاثر على القناه الكبيره بالسلب، او هتاثر على القناه الثانيه بالسلب، او هتاثر على القناه اللي انت رابطها اصلا بحساب جوجل ادسنس اللي هي مرتبطه بنفس القناه دي، سواء كانت الانذارات انذارات حقوق طبع ونشر او الانذارات كانت انذارات مخالفه ارشادات منتدى، يعني سواء كده او كده. وزي ما احنا عارفين ان 3 انذارات حقوق طبع والنشر بيتم ازاله القناه، 3 انذارات مخالفه ارشادات منتدى بيتم برضه ازاله القناه. فعايزك تبعد عن الموضوع ده تماما. وخليني اقول لك هنا على حاجه وعلى بعض الاخطاء اللي بيرتكبها منشئين المحتوى، ان اي قناه على الجهاز بتاعك دي مسؤوليتك الشخصيه. يعني ايه مسؤوليتك الشخصيه؟ وخليني هنا اتكلم معاك عن بعض الاخطاء اللي بيرتكبها منشئين المحتوى او العديد من منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره، ان هم بيعملوا ايميل واحد والايميل ده بيبقى متفرع منه قناتين، قناه وقناه، وبيبقى شغال على القناتين بشكل طبيعي خالص، ويتفاجئ في يوم من الايام ان القنوات بتاعته دي في قناه منهم اتاذت، او في قناه منهم اخذت انذارات، او في قناه منهم اتقفلت ارشادات منتدى، يتفاجئ ان القناه الثانيه بيتم اغلاقها وبيتم التاثير عليها بالسلب زيها زي القناه الصغيره. فانا مش عايزك انك تعمل كده تماما. لو عايز انك تعمل قناتين على منصه اليوتيوب يبقى لازم دي بايميل ولازم دي بايميل تاني خالص، لكن ما تربطش القناتين بنفس الايميل. دي الحاجه رقم واحد. الحاجه رقم 2 ان انت لو واحد بتمتلك اكتر من قناه على منصه اليوتيوب، خلي كل قناه منهم بحساب جوجل ادسنس منفرد. تعمل حساب جوجل ادسنس باسمك تربطه بالقناه الاولانيه، تعمل حساب جوجل ادسنس للقناه الثانيه باسم احد افراد الاسره، شرط ان هو يكون معدي ال 18 سنه عشان تقدر انك تربطه بالقناه الثانيه، وهكذا. لكن ما تربطش القناتين بنفس حساب جوجل ادسنس حتى ولو انت ماشي شرعي بنسبه 100%. انا مش عايزك ان انت تعمل الموضوع ده اطلاقا، لان في يوم من
الايام محدش فينا معصوم من الخطا، ومحدش فينا معفي من الخطا اطلاقا. كلنا معرضين ان احنا نغلط على منصه اليوتيوب. انا واحد من الناس، انا ارتكبت خطا ما في قناتي في يوم من الايام ادى الى ان قناتي تاخد تحذير، والحمد لله رب العالمين التحذير ده اتشال. فمحدش فينا معصوم من الخطا. عايز تعمل قناتين، اعمل قناه بحساب ادسنس واعمل قناه بحساب ادسنس، ما تربطش القناتين بحساب جوجل ادسنس واحد. خليني اقول لك على حاجه كمان، ان انت لو عندك قناتين، القناتين دول مربوطين برقم هاتف واحد، لو قناه منهم حصل لها حاجه هتؤدي الى ان القناه الثانيه برضو يحصل لها حاجه. يعني القناه الاولى لو تم اغلاقها ممكن تؤدي الى اغلاق القناه الثانيه. طب ايه المشكله يا عم هشام؟ ده رقم تليفون، حتى ولو بنفس رقم التليفون، لان هنا الخوارزميات بتاعه اليوتيوب، احنا في 2025 الخوارزميات بتاعه اليوتيوب بتتعدل كل يوم مع الثاني. احنا النهارده في 2025 اليوتيوب مش زي اطلاقا 2021 ولا 2020. الموضوع مختلف اطلاقا. كل يوم اليوتيوب بيحدث من الخوارزميات بتاعته، خصوصا بعد دخول الذكاء الاصطناعي بدا ان الموضوع يتطور اكتر واكتر، وبدات ان الدنيا تصعب اكتر واكتر. وده الخطا الثالث اللي انا لازم ان انا اقول لك عليه، ان انت ولو حتى عندك قناتين مربوطين بنفس رقم الهاتف، حاول ان انت بكل بساطه تعمل برضو دي برقم، تعمل دي برقم، لان لو في قناه منهم اتاذت الثانيه كمان هتتاذي لا محاله. الحاجه اللي بعد كده اللي بيجهلها برضو عدد كبير جدا من منشئين المحتوى، ان هو ممكن ان هو يكون القناه بتاعته اتقفلت ارشادات منتدى، او اتقفلت حقوق طبع والنشر، او تم اغلاق حساب جوجل ادسنس، اي حاجه من الثلاث حاجات اللي انا جيت كلمتك عليهم دول، بيلجا ان منشئ المحتوى خلاص يسيب كل القنوات دي ويبدا ان هو يعمل قناه ثانيه على نفس الجهاز اللي هو كان بيستخدمه، ويتفاجئ بعد كده ان اليوتيوب بيتم اغلاق القناه بتاعته بسبب ارشادات المنتدى، او بسبب المحتوى المضلل والمخادع، او باي سياسه هو كان اصلا مخالفها، او يجي يعمل انضمام الى برنامج شركاء اليوتيوب يقول له انت غير مؤهل لتحقيق الربح. وهنا برضو خليني اقول لك على حاجه، ان اليوتيوب بدا ان هو يعرف القنوات اللي محطوطه على نفس الاي بي بتاعك، سواء اي بي الجهاز او اي بي الراوتر او اي بي الموبايل او اي بي الكمبيوتر او اي اي بي انت بتدير منه اصلا القنوات اللي كانت محذوفه منك قبل كده، او ان هي كانت متشاله من على منصه اليوتيوب قبل كده. لان اي جهاز انت بتستخدمه عموما، سواء الجهاز ده مثلا كان موبايل او الجهاز ده تابلت او الجهاز ده كمبيوتر او الجهاز ده راوتر، بيبقى ليه حاجه اسمها اي بي. الاي بي ده هو اللي اليوتيوب بيعرف القنوات اللي كانت مربوطه على نفس الاي بي، فبيتجه ان هو لما بيعمل مراجعه بعد كده ويلاقي ان الاي بي ده كان عليه قنوات قبل كده، والقنوات دي هو شالها او اليوتيوب شالها، او تم اغلاق حساب جوجل ادسنس على نفس الاي بي ده، بيلجا ان هو يشيل جميع القنوات الباقيه اللي مرتبطه على نفس الاي بي. فساعتها لو انت لا قدر الله اتحطيت في حاجه شبه كده، لازم انك تغير جميع الاجهزه اللي كانت مرتبطه بالقنوات اللي اتقفلت عشان ما تعرضش نفسك للمشكله. الحاجه الاخيره اللي من واجبي كمنشئ محتوى انبهك عليها انت كصانع محتوى، ان انت لازم لو عندك قناتين على نفس الجهاز، كل قناه بايميل، كل قناه برقم تليفون، برضه لو حصل اي حاجه لقناه فيهم وادى ان لا قدر الله اليوتيوب يشيل القنوات دي، حتى ولو هم بايميلات مختلفه، برقم تليفونات مختلفه، بحسابات جوجل ادسنس مختلفه، وارد جدا ان القناتين اللي على نفس الجهاز يتاثروا. يعني حتى لو انت عندك قناتين على نفس الجهاز، او فاتح قناتين على نفس المتصفح وقناه منهم اتاذت، هتؤدي بالتاثير السلبي على القناه الثانيه. لازم تاخد بالك من كل الحاجات اللي انا جيت اتكلمت معاك عليها، عشان الموضوع ده دلوقتي ما فيش فيه اي هزار مع اليوتيوب تماما. اليوتيوب ما عندوش استثناءات، اليوتيوب ما يهموش عدد المشتركين، اليوتيوب ما يهموش عدد المشاهدات. انت لو عندك 100 مليون مشترك وعملت حاجه مخالفه، برضه اليوتيوب هيتعامل معاك زيك زي اللي عنده واحد مشترك. اليوتيوب هيعامل اللي عنده واحد مشترك زي ما هيعامل القناه اللي عندها 100 مليون مشترك. اليوتيوب في 2025 ما بيرحمش مخالف. فانت لازم تاخد بالك من كل الاخطاء دي عشان ما تاثرش على قنواتك، وما تضيعش تعبك، وما تضيعش مجهودك. ده غير ان في حاجه كمان بدات ان انا اشوفها خلال الفتره الاخيره، ان في بعض الناس بتبيع حسابات جوجل ادسنس، وبعد كده بعد ما تبيعها للشخص اللي هو اخذ منها حساب جوجل ادسنس، يجي بعد كده الشخص يربط القناه بحساب جوجل ادسنس اللي هو اشتراه، يتفاجئ بعد كده او بعد فتره ان القناه بتاعته بتتقفل. طب القناه بتاعته اتقفلت ليه؟ لان حساب جوجل ادسنس اللي هو كان الشخص ما ده باعه، كان رابط الحساب ده بقناه تم اغلاقها من قبل اليوتيوب، سواء بانذارات حقوق الطبع والنشر او انذارات مخالفه ارشادات المنتدى. لازم يا جماعه من فضلكم لازم ان احنا ننتبه، لان في وسائل كتيره جدا وفي ثغرات كتيره جدا بقت بتحصل، انتوا غير مدركين ممكن تعمل معاكم ايه فيما بعد. والموضوع ده انا بدات اشوفه مع العديد من منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره، موضوع ان انت تكون شاري حساب ادسنس والحساب ده كان مربوط بقناه، والقناه تم اغلاقها من قبل منصه اليوتيوب، ويجي يا عيني الراجل اللي اشترى حساب جوجل ادسنس ده يربطه بالقناه، يتفاجئ بعد كده ان القناه بتاعته تم اغلاقها، وهو اصلا ولا يكون له في الطرق ولا في الطحين زي ما احنا بنقول كده، هو ملوش في اي حاجه، هو يا دوبك شاري بس حساب جوجل ادسنس وما
يعرفش ان الحساب ده كان اصلا مقفول له قناه قبل كده. فلازم ناخد بالنا من بعض الحاجات دي عشان ما تضيعش تعبك وعشان ما تضيعش مجهودك على منصه اليوتيوب. مش عيب انك تغلط، ولكن العيب انك ما تتعلمش من الغلط بتاعك. وانا اخصيت بالذكر قناه الاستاذ محمد طاهر وقناه الاستاذ محمد ممدوح لان دول اشهر قناتين تقريبا في الوطن العربي، وفي نفس الوقت كمان القنوات دي قنوات بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، قنوات كبيره مش قنوات صغيره. فعشان انت ما تقعش في نفس الاخطاء دي، عشان حرفيا ساعتها الوضع بيبقى صعب بشكل كبير جدا مع اليوتيوب. اليوتيوب ساعتها انا ماليش علاقه انت كنت عامل ايه، ومهما هتقول له ومهما هتتكلم معاه هو كده كده مش هيصدق اللي انت بتقوله، ولا حياه لمن تنادي. فانا ذكرت القناتين دول عشان انت وانا نقدر ان احنا نستفيد من الاخطاء دي، ونقدر ان احنا لو عاملين حاجه غلط نقدر ان احنا نلحقها ونقدر ان احنا نعدلها. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.